السلام عليكم ورحمة الله، toujours معكم محلات أبو هند، دايما بجديد كيما العادة، كيما عودناكم دخلونا des modèles top ما شاء الله. قبل ما نبداو، المحلات تاعنا راهم متواجدين فوق ال marché تاع الساعة، في الطلعة تاع المي 14 وفي عين الرنات. تابعونا الفيديو حتى للاخر. نبداو بهذا ال col bateau، راهو avant arrière، هذا راه غير ب180,000. هذا avant arrière bien sûr ب les tailles. كاين ثاني هذا deuxième modèle، ثاني راه avant arrière، وبلا ما ننساو راه كلوش، راه فيه 3 مترات من تحت وجاي plissé، ثاني 180,000. طرزة avant arrière ب les tailles. وراهو troisième modèle، كيما تعرفوا هذو les modèles راهم كامل غير ب180,000. ثاني راه avant arrière وجاي évasé من تحت. وكاين ثاني هذا الموديل، هذا راه avant برك جاي cache-cœur، ثاني جاي évasé من تحت 3 مترات. وهذا خامس موديل، ثاني راه avant arrière. ثاني 180. Sixième modèle، حنا toujours كيما العادة رانا غير مع الزوالي، سلعة غير 180,000، toujours مع الزوالي 180,000، لا 400 لا 300 لا 250. ونروحو ثاني لهذو les modèles تاع 100,000، هذو راهم ب100,000. هذو les modèles راهم تاع 100,000، راهي فيها plusieurs designs، فيها بزاف les motifs. Troisième modèle ثاني، هذه سلعة راهي كامل ب100,000. قلنا لكم هذو les modèles راهم غير ب100,000. ثاني راه عندنا الموديل هذا ثاني روعة، فيه لاستيك ثاني ب100,000، فيه ال volant من تحت. هذو les modèles تاع الكتان راهم 100,000، وراهم تاع 80,000 بلا ما ننساوهم. اللي خلاصو ال grande taille العراض راهم زدنا وفرناه. وعندنا ثاني هذا ب100، هذو les modèles تاع 100,000. تاع 80,000 كيما قلت لكم رانا زدنا وفرناه les grandes tailles. هذو les grandes tailles رانا زدنا دخلنا منها. هز شوفها امين، هز هذو راهم ب80، اللي قبلهم راهم ب100,000. نروحوا للقطيفة. بالنسبة للعرايس راهي قطيفة 150,000، وراهي فيها plusieurs motifs، راهي فيها كاين اللي فيها les tailles، كاين اللي راهي ما فيهاش. L'essentiel قطيفة كامل راهي 150,000. قطيفة راهي قلت لكم كامل ب150,000. بزاف les motifs. مليح.